الصيف زوين، كي غدا مع الصيف مزيان؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد. انت اللون ديالك دار سفليه، تبحرتي شوية شك ما تبرونزيتيش؟ شوية ماشي بزاف. فين ان شاء الله؟ انا فينا عندي دولة؟ انا عندي اعاقه، داكشي علاش ما اوه لا، شوفي الاعاقة كتكون في المخ، اما انت كجمالا وكهضره كيفاش كتهضري ما شاء الله عليك، وبألف مرة الجمال ديالك كيقول هادشي شكرا. كامل، واللباقه والسلاسه ديالك. شكرا، ربي فين يخليك. ساكنة ان شاء الله حسن؟ اكادير. الله الله، بلاد الكرم، بلاد الكرم. الناس ديال سوس احلى ناس، واحلى ناس في الكرم ديالهم وفي التهلو ديالهم الله وفي حبهم للمغرب ككل، وفي حبهم لملكنا الحبيب ومولاي الحسن. الله يحفظك. ايوا شنو شكرا. ال concept ديالك اختي؟ انا يلا بادي، ما فهمتيني. اي concept بغيتي ديري حنا راه نعاونوك. دابا انا حيت عندي انا manager، نقدر نعاونك في شي حاجة كي بغيتي ديريها نعاونك اختي، على الراس والعين. آه. شنو انا دابا عندي اعاقه، ما يلا بغيت ندير بحال هكا، كيفاش كندوز نهاري، كيفاش كن لا تندير لك follow بعدا اختي هي. باش نبقاو en contact. كملي ليا، انت يلا باديه زعما في ال domaine، يلا باغا تبداي ان شاء الله، وعندك اعاقه. آه. واعاقه باغي نقول لك راه ماشي عيب. الله يحفظك. راه كاين اللي معاق في مخو، كاين اللي معاق في بزاف د البلايص. انت اعاقه ما تخليهاش تشكل عليك شي حاجة ولا الحمد لله، تشوكيك الحمد ولا لله. لا، عادي. انت تليفون منك انا و concept وغيولي عندك جمهور انا اختي. ما كنتش بحال هكا، انا جاتني الصدمة تقطعت لي عقل في راسي، ما كنتش بحال هكا. وكاين زعما شي عملية تقدر دير ولا شي حاجة؟ كاينه. فين هنا في اوروبا، في اوروبا ولا في المغرب؟ اوروبا في المغرب، بحال بحال. شحال المبلغ زعما ديال العملية زعما؟ ولا درتي هاد العملية غترجعي الحمد لله؟ اه. ولكن انت دابا كتباني ليا مزيان. من ناحية اش هاد الاعاقة زعما فاش؟ عندي في رجليا. كتمشى وفي ما كتمشايش زعما وما كتحركيش مزيان؟ لا ماشي مزيان. اييه. شحال التكاليف ديال هاد العملية؟ 5. 5 المليون. وناجحة زعما، قال لك الطبيب 100% ناجحة. ناجحه. شوفي، ماشي انا ولكن الله عز وجل. داكشي اللي كاين، داكشي ماشي اللي انا، كاين. ماشي انا ولكن الله عز وجل. انا غندوي مع شي ناس صحابي وبجهد الله غتعطيني 15 يوم. فين كتسكني انت؟ اكادير. كتسكني في اكادير، غتعطيني 15 يوم غدوي مع واحد الدري سميتو مروان اوس، هو ال manager ديالي 100%، راه هو غيدوي معاك وغتخلي ليه النمرة، ومن هنا ل 15 يوم غيوصلك المبلغ حتى لاكادير وغديري العملية وغنطلعو في live وانت بخير احسن من هكا، وانت دابا زوينة وغتزيدي نور على نور. صافي؟ ان شاء الله. هادي من عندي، وهذا وعد من عند رجل مغربي دكالي قح. ان شاء الله. لا كانت السعادة ديالك واقفة على هاد 5 المليون، حنا نعطيوك الكبده ديالنا وكوني لينا انت سعيدة في هاد المغرب الجميل. الله يحفظك اخويا، الله ينورك. بجهد الله، بجهد الله. شنو كان السبب زعما باش وقع هاد المشكل؟ انا الوالدة ديالتي ما كنتش عارفه حقيقة بلي هي متبنياني. عادي، هادشي ديما كيطرا في المغرب عادي. المهم ملي قالت لي حقيقة، قالت لي عجبك الحال مرحبا، ما عجبكش الحال خرج عليا من الدار، صافي وجرات عليا من الدار. هادشي كيطرا لبزاف ديال البنات، وكيطرا لبنات الناس اللي قلبهم زوين واللي قلبهم ابيض والبريئات. هادي ما تخلاش تاثر عليك، عادي، حاجة عادية. ودابا انت فين عايشه؟ مع من عايشه وفين كاري عايشه؟ هنايا. كاريه. ايه. الحمد لله. وقاريه شوية؟ لا لا لا. لا زعما لا شفنا لك شي خدمة ورا العملية منا تولي مزيان بجهد الله، وانت دابا راه مزيان. انا عندي bac plus 3. فاش تقدري تخدمي؟ français. في اي حاجة، اي حاجة. تقدري تجي تستقري في كازا تخدمي في المكتبة عند القباج، شركة كبيرة ديال الكتب وداكشي، ما عنديش comptabilité ولا شي حاجة. ما عنديش انا مشكل. المهم شوفي، تواصلي مع مروان وخلي لي النمرة ورا. التصاريف. مروان. مروان واحد الدري هو غيدوي معاك، هو ال manager ديالي صاحبي. هي. وغادي تعطيه النمرة، وبجهد الله انا ماشي كنقول لك انا، الله اللي غيعطيك ديك 50,000 درهم باش ديري العملية في واحد في شهر 9. الفلوس غتكون عندك في اكادير، وسيري زربي دغيا ديري العملية ويكون الخير. ان شاء الله يا رب. والله يسر لك وبسلامه عليك، وديما كوني un autre power، كوني ديما énergie، ما تحاوليش déprimer، كوني ناشطه، فهمتي، défouler، جاي الخير ان شاء الله. صافي قولي لي ياك الدكتور اللي قال لك يدير لك العملية فين قال لك يدير لك؟ هو سميتو بروفيسور فاس، كاين في كازا. تحياتي ليه وشرف لينا. اذا غيمشي ولد القباج اشرف صاحبي، غيمشي عندك حتى لاكادير هو مروان، وغيجيبوك l'hôpital حتى لكازا وغيردوك ورا العملية. يا ربي يخليك، الله يحفظك، شكرا. والله عز وجل اللي سخرنا لك، حنا راه ما دايرين والو، حنا راه بغينا نعيشو بجهد الله. واحد نهار واحد شهر 9 وجدي راسك، راه غيجيو عندك الدراري حتى لاكادير يجيبوك ديري العملية وتبركي يومين في شي لوطيل تسراحي ونرجعوك لاكادير. صافي يلا. وشوفي، وهذا راه وعد، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم ما نخونك في هذا الوعد اللي عطيتك، والله اللي رزقك. بسلامه عليك وتهلاي ليا في راسك. ساعة سعيدة، وبقاي ديما ناشطة، ديما en forme، ما ت déprimer. صافي يلا بسلامه وتحياتي. شي واحد دوا في Discord. انا يلا فيفا واجدة، راه الدراري واجدين. شوف.